عسلامة، مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من Go Bro saison 3. ربي يفضلكم، إن شاء الله باش نعملوا ال tournée نتاع المسرحية بقدرة ربي قبل المهرجانات نتاع الصيف. مازلنا باش ندوروا في تونس الكل، إن شاء الله جايينكم بالواحد بالواحد. نحبكم برشا برشا. الفيديو نتاعنا اليوم تحكي، عافانا وعافاكم الله، على الحسد والغيرة. الحسد والغيرة، المرض هذايا يمرض به اشباه الرجال واشباه النساء، خاطر كي يبدا راجل لا يحسد لا يغير، وكي تبدا مراة لا تحسد، خاطر مراة. الزوز عندهم قيمه، يعرفوا رواحهم. الحسد يبدا مبدئيا، يبدا من الاول بكل، من التقطيع والتريش. السنة الاولى نتاع الحسد هي التقطيع والتريش. علاش؟ خاطر كي تبدا تقطعي وتريشي، انت تبدا هكاك تبداو عرض الناس محطوط في الطاولة، في القهوه، في التلافز، في موضوع عرض الناس، تقطع تريش تقطع تريش لين تولي تبدا تسمي هو اش عنده ولا هي اش عندها. يا بابا هي هيك، حتى هي ضربته على قلبها، هذا حسد. اي ويوتك الكرهبه اللي عنده، ما هو خذاها مازال كيبيعها، هذا حسد. هيك الشه هايك بني عثان ياخذ، لا الله واحد لا يحبوا بعضهم هما، لا حسد. الحسد من اخي ما عادش تاخذ الدولة هي مثال، الدولة بيدها تحسدك. كيفاه؟ الدولة مثلا تحسدك باش تخدم على روحك وتعمل فلوس وتنجح وتولي لاباس عليك، تحسدك. انت فقير لازمك تقعد فقير، تعمل لك قوانين باش تخليك فقير، تحسدك باش تعيش مرتاح، تحسدك، ما تحب تكسر لك ساقيك، تحبك تمشيك وتجيبك، تحب تطيح لك قدرك، هي هكا تشيخ تحسدك، فهمتني؟ تخلي الاثرياء يزيدوا ثراء، خاطر هما اللي يحكموا في القوانين، فهمتوا؟ ما تكونوش كيف احنا، عباد باهيين ما نحسدوش بعض. والغيره، الغيرة ما قلنا عاد الحسد، السنة الاولى نتاع الحسد هو التقطيع والتريش، يهزك الحسد. الغيرة منين تبدا؟ كذلك زاد الغيرة التقطيع والتريش ما يبدا من العائلات، من الاول بالكل، من الاول. وقت اللي مثلا تبدا تقارن في صغيرك بطفل الاخر، هو يولي غير منك. كي تقارن انت بنتك ببنيه اخرى على اساس هي عاقلة وبنتك ليه، ولا هو عاقل وولدك ليه، هو يولي غير منها. بشوية بشوية نوليو نغيروا من بعضنا، وتزيدوا انتم تحكيوا مشاكل العائلة قدام الصغار. احنا نتعلموا الغير، خوال تغير من خال، عمة تغير من العم، جاري غير من جار، هذوما نتربيو عليهم. فالحكايه تبدا من وتبدا تنتشر كل vampire تقبض علينا، نوليو مجتمع مسود ملود كيما قاعدين نعيشوا، فاهمين؟ الحسد انواع انواع، حبس انواع، حبك توفيو، والحسد انواع انواع انواع. فما الحسد هكا هو حسد اما بصيغة المجاملة، ذكي راهو. فما العباد اللي راهو قطاع منظم تاع الحسد، راهو لا مش هكاك مهمش هكاك، لا لا قطاع وعنده نقابته زاد حتى هو. مثلا يقول لك لا لا برجولية كرهبتك حلو، لا لا وتجبد بالاربعة زاد كلي مش غير رخيصة زاد راهي. هوني انت ما تفهمهاش، يا ربي نطيح له قدر ولا نسكت، ما تفهمهاش منين جاتك، ما تفهم هو يحسد فيك وقت اما مزينها. كلي تحب تصرف قوم تحك شعرك في الاخر تعمل هكا، انت تجي تعمل روحك كحيط، قاعد يحسد فيك وما تنجم تعمل له شيء. ما وفما الحسد العيناني، تخيل انت صحة الرقعة مشات بيهم للحسد لطف عيناني. شريتها، اي كان ما يقلقش سيادتك، اي انا شريتها، سامحني عادة، لا هات كف انت، سامحني، اي لا ما شاء الله، اي جبت صغار مالها نشاورك انا قبل ما نعمل programme تاع bébé نجي نشاورك. العيناني مثلا تبدا انت بحاجة جديده، مكسب، لبسه، باي حاجة جديدة، حلت عادة، شنو هي اللي حلت؟ اسمع عك عك ع شنو ع شنو عك عك هكا، وتحب ربي يبارك لك، عك عك هك، تحب تعكني معناها انت يا ولدي، ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله، معناها ان شاء الله مبروك، معناها ما كسروا لسانكم عليها اللغة هذه، كسروا لسانكم عليها. لحظة لحظة لحظة، حق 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 حق، نعرفهم راهو جماعة تبارك الله، لا لا راهو تبارك الله هكا تبارك الله، خاطر فما اللي يقولها لك شوف شوف انت، شوف المخ، شوف المخ كيفاش يتعبوا فيه انت، تبارك الله يردها نتاع حسد، كيفاه؟ لا تبارك الله، لا تبارك هكا بالفم الكل، تبارك الله، لا تبارك. بب بب تبرك. انا هكا، انا هكا. هذاك راهو مخطر، هذاك راهو مخطر مخطر. هذاك راهو تبارك الله، هذيك بتعرف بالوقت تقسم. راهو ما تبارك الله ما يتكسروش، يكسر عظامك، يكسر عظامك. لو تبارك الله صحاح يهدك. هادي ما هادي قول يا صحاح يا تبارك الله، ما يجيش مع بعضهم. الشيطان والملائكة دخلوا بعضهم، عاد شكون باش يكتبها هذي؟ يا ربي زعما قال تبارك الله حسن، الشيطان يقولوا لا لا راهي هذيك نتاع حزن، زادها له اركح ما عادش تقول ما شاء الله. هكا بحلة العين كالصحفة يحل عينه هكا. هي راهو ما شاء الله، ما شاء الله يا خويا، ما شاء الله ربي يبارك لك فيه. اي ما شاء الله. وهكا هكا يأيدها الحزن نتاعو، يأيده هكا certifié، هكا يأكد لك راني حسدتك، كان يمشيش في مخك راني حاسدك، تمشيش تفهمني بالصحيح. هكا ما شاء الله، اي ما شاء الله هكا. وزعما هو فهيم يا بهيم، ما شاء الله هكا. اي والله ما شاء الله يا ولدي. ريت كي يبدا هذا نظيف باش يجيك نظافة، وكي يبدا هذا مسود ملود مهما ظهرت لك اللي انت عندك نظافة، انت باش تتسود عليك. انت تحسد في العباد، انت تحسدها يا ربي يا ربي يا ربي، تحسدها خاطرها جابت. يا اخي ارنب، يا اخي فما compétition يا بنتي ويا ولدي. كان احنا نحسدوا، راه كان العرب نحسدوا ديما. في كل بلاد عربية فما فئة تحسد وفما فئة تغير. ايجا نمشيو للفئه اللي تغير غير، هيا خلينا نشوفوا شله غير ونمشيو للناس اللي تغير. هات سي وجدي، هات هات. الغيرة اللي هي تبدا من المقارنات، من اللي احنا صغار، للعائلة، للمشاكل نتاع العائلة. ما فما حد يقدر في حد. عمتي نعرف خنارها عند عمتي الاخرى، خالي نعرف خناره عند خالي الاخر، مرت خالي نعرف كل شيء، وانا مشيت لدار حتى واحد فيهم ما جيت يعني. فهذا فتكبر العقد، ما تربيناش على حاجة حلوة، فتولي فما الغيرة. الغيرة انواع. فما الغيرة نتاع نساء وفما الغيرة نتاع رجال. مثلا تغير منها خاطر هي ماهيش تحب تتقنع اللي هذاك شعرها ماهوش extension، تي واه ماهوش شعرها، تي ظاهر extension. مالك انت، مالك ومالها اصلا؟ ساعة سكري فمك. لا والله تجبدت وشعرها لا جا في يد، تجبد على تجبد فيها في شعرها يا مسقتك، تجبد لها في شعرها باش انت تتاكد هل هو شعرها ولا ماهوش شعرها. والله مالك sinon impossible، نحات الجناب وهكا بكل الخرواتيه، هكا بكل هذيا جاية من فعل الخرواتي، هكا تعمل زعما كانها شمت خرواتيه، هكا بالوجه الخرواتي تمديلها هكا، نحات الجناب هكا. هي كانت تتنحى وتخزر للروحه لما تضرب روحها اصلا وترجع لبلاصتها، هكا نحات الجناب من ليه هذيك كبستهم اللي شفتها لابسه عليه. وانت حتى ما هو ربي سترها وانت فضحت غير هذيك. انت على خاطرك بالزعانف، انت عندك انت حوته تعيش معانا في الهواء، فانت تنبر على خلق رب، شي يهمك عليه الغيرة. واحدة تغير من بدن واحدة عليه، انت قلة وهي قلة، كل قلة وكيفاش مصنوعة وكيفاش مخلوقه. ما ارضى بقلتك وسيب قلة العبيد، ما يجيش. بنيه تغير من بنيه خاطرها تسهر، قلت تغير، فما اللي مبدا، فما تسهر، فما ما تسهرش، كيما في الاولاد، فما اولاد يسهروا فما اولاد ما يسهروش، هذه امور principe. هي تغير منها خاطرها تسهر، مش خاطرها هي قاعدة في الدار، ليه؟ خاطر هي ما تنجمش تسهر، فهي تولي تغير من تسهر، خاطر هي في اول فرصة باش تخرج مكبريه تذب هكا هي ذيك اللي تغير منهم، خاطر هي ما نجمتش تسهر وحاصرينها هما. جرب قولها انت اسمعني باش تسهر، ساعة تقف لك كي تعمل كا انا اي انت لقينا لك formule باش تخرج تسهر، اما راك باش ما تستناكش. قلت يا اخر كها وصدقتك حتى كي ال caméra cachée هي خرجت تخرج مكبريه، ما عادش تغير من العباد، ما عادش تغير، ما عادش تغيري، ما عادش تغيري او تيري، ما عادش تغيري. غايره خاطرها صحبت، غايره خاطرها عرس. ساعة احنا مبدئيا صاحبنا كي عرس ما نغيروش منه، بالعكس نتشمتوا فيه، نعفسوا فيه، طيحوا له قدره. يا معرس تولي سب، يا باللهجة المصرية سب. احنا زاده التونسية ما فيها حتى شيء رديناها سب. ça va نطيحوا له انت تحسد صاحبتك خاطرها عرس تتعرس، ما صفي قلبك تتعرس. انت بيدك، انت طبيعتك ما تقبلش وحده عندها طبيعتك مرأة خوك، صفي قلبك اللي عرست خليت عليه تغيري منها، عليه تغيري منها، عليه تغيري، عليه تغيري، عليه وجه الدور، عليه تغيري. سيب الناس في حالهم. والغيرة توا نتاع الاولاد، الغيرة نتاع الاولاد، احنا ما عندناش مشاكل نساء، عندنا مشاكل اخرى، احنا عندنا مشاكل اخرى. اسقط. احنا مثلا فما فئة هذوما تابعين الفيديو نتاع الحد اللي فاتك اللي نبروا على العباد اللي تشتغل، هذوما ما يعملوا في شيء في حياته، فاي واحد عمل حاجة في حياته غلط، والله شري كرهبتي ايش شنو هي قيمتها؟ هذيك في المانيا هذيك ب 1000 يورو، اي هو شراها في تونس، هو انجاز انه وصل في تونس شرا كرهبه بياكل حسبه. انت على غير منهم. كيف جاب قدو؟ كيف c'est pas mon frère، ما تغيرش منه، انت تقوم تخدم وتسكر فمك او تعمل كيفه او انت على ساعدك اللي انت وياه في صفر، اما هو ولا ثلاثة وبعد ولا ستة ومن بعد ولا تسعة ومن بعد ولا 10، انت قاعد في صفر على تغير منه. او فما مثلا فما عباد تترينا متفقين اللي هما ياكلوا كان روز وعظم، تاكلوا كان روز وعظم، انا ناكل في كل شيء وما نسمنش portatif on s'en fout. فما عباد يجي هكاك وحاجه تشجع وحلو، انت فما حاجتين لهنا، يا تترينا او ما تحبش تترينا، اما ما تنجمش ولا ما تحبش تترينا طيح في قدر اللي يترينا، هذه صحة رقعة، هذه غيرة. تدخل تترينا انت تترينا 6 شهور، الحاجة الوحيدة تزيد في بدنك طلعت شعر في صدرك، هكا هو ما عملت حتى شيء اخر، فتولي طايح القدر العباد ايه تترينا بكد. والله شو بدو دخلت انت وياه راك شو تزرق صاحبي بروتين صاحبي تي منفوخ صاحبي. لا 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 مش البروتين يردك بدن، تغيرش من بدن، فما des exercices وفما عرق، وانت كي تمشي ترينا تبدا تتصور مع فخذك، وتصور تعمل هكا مع المراية، تصور انت في الدوش وتقيد في salle mixte باش تتلهي تغزر ما تتريناش، وبعد ما تخرج من الصاله تضرب كعبتين في كاسية، فما تعملش بدن، وهو مش زريق هكا ويطمز عينيه وحده، كانه واحد عمل له هكا وقال له يتكلم تو يكون هكا لاباس عين صغيرك صاحبي، ما عادش تغير، ما عادش تغير من العبد. او فما اللي انتن عافانا وعافاكم الله يغير من الرزق، يغير من الرزق، حاجة من عند الرب تهبط، يغير ما يحبش، يغير رزق فلان كذا. شو عليه؟ تغير من الرزق. مثلا واحد ربي ناب عليه سبحانه وتعالى، ربي حب، العباد ما تحبش، جاء contrat البر، طلع يخدم في اي بلاد مثلا وربي رزقه وخدمه ومشات معاه الدنيا، طلع ب contrat منظم، هبط عاد في الصيف بكري هبته يبعث في فلوسه ماهوش فاسد مريقل، عمل دويرته دويرة امه مثلا. يجيك واحد قامت في الحومه واقف مريول الخلعة نتاع عزه العلايلي نتاع قبل لك اللي الدورة نتاعو حتى الاحزام هكا، وضلوعه تقول هذوك نتاع اللي مثلوا في كفار قريش هكا، حطوا عليه حجر ذوق هكا قاعد هكا لابس شلاكه ابي باس، okay فلوس غبرة هذيك، يا ودي تشوف فيها هذاك مرمدين راهم البر، تعرف شو يخدم هذاك البر؟ يوظف ال touriste هذاك، يلم في البابوش هذاك، غير هذيك غيره هذيك غيره مخلطه بشوية حزد وفيها رشه هكا، رشه سويد على قلبه ان شاء الله، مخلطين نخلطوهم مليح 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 ونغلفوهم في ورقة نتاع الفشل نتاعو هكا، نروليوهم واللي فشل مغطي بالحزد والسويد والبغض والغيرة هكا، ونقصوهم طروف طروف ومن بعد نصلصلوهم هكا كي المفاتل، نرصفوهم في ونحطوهم في ال four 180 درجه ربع ساعة، بعد ما يطيبوا يبداو كيما ال croquants، نخرجوهم نعيطوا له اللي هو نقولوا يجا ايا بابا تكا ومفتول. هذاك المضاد للغيره والحزن والبغض، معناها نلموهم له نخلطوهم نفوروهم له نسخنوهم له مليح ونتوبوه على الغيرة والحزن والبغض باش يصيب الناس في حال. انا باش نعطيكم مثل شو سهل الحاجة، هو الرزق في لحظة. انت مثلا عصفور السطح مش فيل، العصفور بالحق يبدا في السطح، تحط له كيلو قمح قدامه هو جيعان باش ياكل، بعد ما ياكلهم باش يعمل يشبع، بعد ما يشبع يطير، يطير. عمرك شريت مثلا عصفور يطير وشدد في يده قمح؟ لا، ياكل كان اللي كتب له ويقطع. علاش؟ خاطر على يقين اللي ياكل اليوم باش ياكلوا غدوه. فكان جينا احنا الكلنا مثلا نخموا بعقلية العصفور كان نوليو ناجحين وما عادش نغيروا من بعض، ما عادش نحسدوا بعض. فهمتوا؟ خاطر اللي يوكلك اليوم باش يوكلك غدوه، نحيش رزق فلان تاكله وانت، ما تغيرش من رزق فلان، فلان حبي خليه ينطلق، نجاح فلان ما يقللش نجاحك، الغيرة زايد، بهامه الغيرة. يا بناي غيا، يا بناي غيا، وقول لي ايه ياك ايه ياك ايه ياك.